السلام اختي فاطمة الزهراء، كدايره بخير؟ شكرا بزاف اختي حيت ساعدتيني وانتي السبب من بعد الله سبحانه وتعالى. شكرا لك بزاف. انت كتشوفي اختي 5 سنين ديال العذاب، وفي الاخر في شهر واحد الحمد لله تفكيت وحملت. شكرا بزاف اختي فاطمة الزهراء، ما عمري ما ننسى خيرك حياتي كاملة والله العظيم، وغنبقى ندعي معاك حتى نموت. شكرا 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 لك بزاف اختي، الله يسهل عليك والله يخلي لك وليداتك يا ربي ويعطيك صحيحتك، وقفتي في جنبي. شكرا لك بزاف.